سلام خوتي المغاربه، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بعض الاصدقاء طلبوا مني نتكلم على تسجيل ولا تقديم ملف من طرف الجزائر باش يسجلوا قفطان النطع باسم الدولة ديالهم. هاد الهضرة وهاد الخبر ما منوش. هاد الناس هادو، هاد الجيران للاسف تيقلبوا على استفزاز المغاربه. شغلهم الشاغل هما انهم يمرضوكم ويستفزوكم، لان باش تقيد القفطان نتاع اللي هو من اصل فاس وعندنا اثباتات منذ قرون، هذاك هو اصل القفطان، هذاك هو المغاربه، هذاك هو حنا، هذاك حنا منه، هو منا، خدا منه، خدينا منه. ما يمكنش واحد البلد جات عاد البارح غادا تاخذ لينا هذا القفطان، لان باش يتسجل هذاك القفطان بالاسم الدولة شي دولة ما خاصهم يقدموا في الملف جميع الاليات كيفاش كيتصنع هذاك القفطان من A de à Z، يعني المعلميه، les ateliers فين تيقوموا بصنع هذاك القفطان، المعامل النسيج اللي هي معروفة فقط بفاس ومنذ قرون وكتواجد عندنا بالالاف وبالاف السنين. يعني ما يمكنش واحد الدولة ما عندها لا معلميه لا اتولي فين كيتصنع القفطان لا حتى شي حاجة غادي يقوموا بتسجيلو بالاسم ديالهم. هادشي راه من سابع المستحيلات. وهاد المرة ماشي غندافع عليه، لان كتعرفون الموقف ديالي واضح وصريح من جهة وزير الثقافه، لان انا بالنسبة لي ما كاينش الخدمة ديالو. ولكن بعض المرات كنقول يمكن هذا السكوت ديالو لان ما يمكنش يدير شي حاجة وهو كياخذ التعليمات ديالو من ملكنا الحبيب يخليه لينا. soit وزير الثقافة كيحاول يتجاهل هاد 10 في عقيل، لان vraiment هاد الناس هادو تجاوزوا جميع الحدود معنا في الاستفزازات وفين باغيين يمرضوكم. هاد الناس هادو كيقلبوا فقط باش يستفزوا المغاربه، وفعلا هما راه كما شفتوا هاد الحرب هادي راه ما بغاش تحبس. ما حدنا حنا كنقولوا لهم هادشي ديالنا، ما حدهم بحال عاجبهم واحد اللعبة، لان هما ما عندهم ما يخسروا، كيقول لك اللي دينا عندنا رباح. اما باش بعض المؤثرين المغاربة كيقول لك اويلي نوضوا راه سجلوا، هادشي راه ما يمكنش هاد الهضرة تقولوا سجلوا قفطان النطاع، هادي راه من سابع المستحيلات. الامر ما فيه هو انهم قدموا واحد الملف، هما فقط كيتلعبوا كيعطيو نفس المسميات اللي كنعطيوها حنا الحوايج ديالنا. حتى هما عندهم الملحفه، وعندهم ماشي الملحفه ديالنا الصحراوية، وماشي والكاندوره ماشي الكاندوره المغربية. للاسف هما كيحاولوا يعطيو نفس التسميات باش يوقع خلط كما الكسكسو. هما عمرهم ما كانوا كيسميو الكسكسو، كانوا كيسميو البربوش، وماشي ما عندهم حتى شي علاقة لغتهم، هما تعلموها من عندنا، تعلموا عند الجدد، ولاو حتى في العبارات ولاو كيسرقوها هاد الناس، باش تعرفوا المرض فين واصل بهم. والله الله يشوف من حالهم، الله يبعدهم علينا، هادشي اللي كنطلبوا. لذلك باش يسجلوا قفطان النطاع راه من تابع المستحيلات. هما الا كانوا غادي يسجلوه راه غادي يسجلوه، حيت الا كان كاين شي خلل quelque part غيتسجل، لان هذوك الناس هذوك فلوسهم سخروهم فقط بسرقه واستفزاز المغاربة، لانهم باغيين المشاكل، لان هاد الدولة هذه اللي حدانا كتقلب على المشاكل مع المغرب. الكابرانات بهم غير المغرب، انت كتهضر لهم على واحد شي راكم شفتوا هادشي بعينيكم. لذلك هما الغرض من هادشي كامل هو انكم تمرضوا. هما باغي ما حد كنتو ما كتمرضوا، ما حد هما كيتلددوا، لان هاد الناس هادو مرضى، مرضى، مراض بالمغاربه، ومرضى هما ما كرهوش شكون هما المغاربة، وقال لك حنا مروك وما كرهوش يروحونا في المحيط الاطلسي. والله يستر يا ربي تحمينا من هاد الناس هادو، يا ربي تعطيهم على قد نيتهم، يا ربي تزيدهم مرض على مرض، ولكن يبعدوا منا حنايا. انا ما بغيتش لهم الشفاء، لان هادشي اللي داروه معنا فات الحدود. لذلك انا تنقول يا اما ما تيجاوبوش هاد الناس هادو لانهم عارفين ما كاين حد الكذوب اللي قدموا الجزائر باش يدخلوا داكشي ديالهم في اليونسكو، ماشي قفطان نطع، وانما ديك الملحفه ديالهم. كما قلت لكم مسميات عندهم نفس، كيعطيو نفس التسميات. للاسف هاد الناس هادو ما كرهوش راه المدن ولا كيسميو الدار البيضاء والمحمديه. الله يستر يا ربي تستر، واللي شاف شي يقول شكيكو شكيكو. هادشي اللي غادي نقول انا، لان ما لقيتش تفسير لهاد الويل الكحل اللي ربي سلط علينا سيدي ربي. المؤمن مصاب، ما عندنا ما نديرو. يعني الملف ديالهم عندهم فقط الملحفه ديالهم والقندوره، تقولوا داير بحال داك الكراكيز، عرفتي هذاك الشيء هو هذاك هو لبسهم. لذلك اخوتي المغاربة باش انا نهضر على واحد الحاجة ونثبت، لانهم هما فقط نمرض المغاربة و alors que داك الشيء ما كاينش. لا ما يمكنليش انا نقول لهم انا ونوض وزير الثقافة وبدا ثاني نعاير فيه وداك الشيء، لا ما يمكنليش. وزير الثقافة بكثرة انا القضية ديال السكوت ديالو ما مفهومش، انا كنتمنى ان السكوت ديالو يكون في صالحنا، لان كنقول له ربما ما كيبغيش يجاوب هذا الشعب 10 في عقيل مسطين، ربما هو اللي حيت حنا بكثرة ما هاجمناه، بكثرة ما ولا كيبلوكينا ولا كيبلوكي المغاربة. واش كنبلوكيو حيت كنبرزطوه وزعما هو على حق؟ اما الا كان مشري وكان فعلا خائن وكيبيع تراثنا، راه خصو يتعاقب هو والوزارة كاملة والمسؤولين كاملين اللي داخلين في هاد الا كان فعلا هادشي بصح ديال انه فعلا تيبيع وتيشري في تراثنا. لان انا كنت سمعت الكثير كيقول لك باغي يشارك مع الدول العربيه، باغي ما عرفتش انا، هذيك كتبقى هضره. انا بالنسبة لي ما قدرتش ناكد وما نقدرش ننفي. لذلك انا باش زعما حتى لهاد الدرجة يسجلوا، que ce soit ازولاي ماشي ازولاي، باش نكون فاهمين، انا ما كتعجبنيش ديك الطريقة حكا على ازولاي كنت تماك. علاش؟ اشنو ازولاي غادي يغش مثلا؟ هذاك راه ديالنا، يكون ازولاي ولا من غير ازولاي، هذاك الشيء ديالنا، اللي ديالنا ديالنا. القفطان نتاع مغربي فاسي قح، واللي قيسوا ولا مشاو تسجلوا راه هذيك راه اعلان حرب. راه تركيا نوضت الحرب مع اليونان على قبل بقلبه. راه c'est la même chose، على حلال على بعض البلدان وحرام على المغرب. ها هو هذوك الجيران عينهم في الحرب، عينهم في الحرب. ما كتشوفوش الاموال ديالهم ديال البترول والغاز مجوعين الشعب، كيمشيو غير في السلاح، واخا نقولوا خرده روسية ولا هذوك الناس خطر على المنطقة وخطر على المملكة المغربيه. يجعل ربي ياخذ فيهم الحق يا ربي، الله يجعل يعطيهم على قد نيتهم، على كل ما داروا فينا، بغيناهم يخلصوها بطرف طرف. الله ربي تاخذ فيهم الحق. هادشي اللي غادا نقول، لان هاد الاستفزازات انا اليوم كنحاول ن déconnecter منها. ما عرفتش شنو انا كنقول. الهدف الاول والاخير هو استفزاز المغاربة وباش يمرضوا. انا شحال من مغربي كنعرفوا مرض فهاد مرضوا باش، لان هادشي ما مساليش. لان تصوروا حنا غنبقاو في هاد الحالة في عامين 3 سنين. انا دابا من الكركرات ولا باديه، هادشي اثر فيا صراحه، اثر فيا. لذلك انا كنحاول ن déconnecter، ماشي اي خبر كنوض نقص ها خونونا دارونا. لا، القفطان نتاع ما يمكن ليه ماشي يشدوا الملف ديالو ويدفعوه هكاك بلا معلميه، بلا اتولي، بلا اثباتات ولا، ما يمكنش. هما اصلا كلشي كيشريوه من المغرب. اما واحد سهيلة الشهاب، واحد النجمة مع النجمة هذيك بهلوانه، واحد السيدة بهلوانه مسكينه، لا زين ما زويناش، خايبة مسكينه، الشكل ديالها مسكينه، هي يتيمه. كانوا فاش تقدمات في ستار اكاديمي على ما اظن مع ايهاب وحنان الخضر، وديك الساعة ما خرجتيش القفطان اللي خارج اليوم كتبجحي وكتقولي القفطان. علاش؟ واحد النهار داروا سهره مغربية في ستار اكاديمي، وحنان الخضر لالاك الغزالة الفنه كانت لابسه القفطان وجابوا البسطيله. علاش ديك الساعة ما دويتيش وقلتي داكشي ديالنا؟ خارجه كتبجح اليوم، قالت لك حكا القفطان جزائري، شراتو من واحد الصفحة جزائريه. واحد المغربية تبارك الله عليها دخلت عندهم، قالت لهم واش فعلا كتقوموا بتصدير القفطان لوهران؟ قالوا لا. قالت لهم هذا القفطان زعما واش جوده عاليه؟ قالوا لا، راه كان جايبينه من المغرب. ايوا هادشي اللي عطا الله، ما عندهم لا اثباتات، وتخرج العينين والكذوب والسرقة هو تراثهم فقط، واستفزاز المغاربه. واحد في الكلان قال لهم هذوك كلماتي، هذه قصيدتي بنت السلطان، ومن هنا 50 عام غتولي تراث. ايوا ولا التراث اجي دفلي على كمارتي. شعب خرطي، شعب ديال الكذوب والسرقه، وهما محطوطين هنا فقط لاستفزاز المغاربه، ولان ما عندهم ما يخسر. تقول لك اللي خديناها رباح، اللي خداوها رباح منا. لذلك حنا خصنا نبدلو التاكتيك ديالنا شويه. انا على راسي، لان ما يمكنلكش انت تبقى عامين 3 سنين 4 سنين 50 وانت ها ما داو لنا، ولا تجيك الجلطه، يجيبوا لك الجلطة الدموية ويجيبوك سلطة قلبيه. ولاد الحرام هما ولا على بالهم، ما مسوقينش لك، لانهم هما كيكرهوك في الاعماق ديالهم كيكرهوك. واخا بعض الجزائريين خرجوا دابا كيدافعوا، كيقول لك علاش ديو ليهم، علاش ما ديوش لهم. انا ما كندافع، انا شوف، انا عطوني ابتساع والحدود تبقى مسدوده. حنا ما بيننا ما بينش هذاك المرض، هذاك المرض اللي بالجوار، خصنا نديروا ليه الحدود، ما يتعاملوا معنا. حاجة وحده كنقول لهم ويك ويك يا عباد الله، فرقونا، فرقونا عليكم، فرقونا عليكم عباد الله، عباد الله فرقونا، ما بغيناكمش تخاو معنا. ياك حنا قلتوا علينا يهود، ياك حنا السيونيين، ياك حنا ما عرفت شنو. عطونا غير ابتساع، حنا فينا جميع، حنا ما بغيناش نتعاملوا. واحد الشعب كيكرهنا، حنا كنكرهوا اللي كيكرهنا فقط. الى كل شيء منكم نتوما عطونا باتساع. نتوما مرض، مرضتوا بالمغاربه وكتبغيو تحاولوا تمرضونا. ولذلك انا كنقول خوتي المغاربه، ما تحاولوا ما تطيحوش في هذا الفخ هذا، لان الهدف ديالهم ولاد الحرام باغيين، لان هدفهم باغيين يمرضونا وباغيين يستفزونا. انا هادشي اللي بان ليا. اما باش بزاف عليهم، واش هما عباد الله طمعوا في la sauce، عرفتي ديك الصلصه، سماوها salsa algérienne، كانوا اللي صنعوها بلاش في ناورس سميتهم، عندهم شركة بلجيكيه في بلجيكا وصنعوا les sauces mexicaines، tunisiennes بلاش، ولكن هما في الاصل هما مغاربه، عندهم شركة نورس، هما اللي صنعوا هاد الصلصه الجزائر، عطوها اسم صلصه جزائريه، داكشي commercial باش يتباع. وهذا salsa algérienne ناضوا طمعوا فيها وبغاو يسجلوا في اليونسكو ويجروا عليهم. دابا هذا شعب تثق فيه هذا؟ انا من جهتي تنقول هاد الناس هادو، الله يجازيكم بخير، الا عندكم شي شوية الكرامة وشوية النفس وشوية النخوه، حنا كمغاربه تنقول لكم تبقاوش تجوا عندنا، ما تشروش حوايجنا، ما تبقاوش تهضروا معانا، ياك حنا يهود، ياك حنايا ما مزيانينش. عطيونا باتساع الله يجازيكم بخير، وفرقوا عليكم حوايجنا وفرقوا عليكم طبخنا، وراه ما عمركم غتكونوا مغاربه. لانكم نتوما ماشي مغاربه. يا قلتو قولوا فرنسا حنا ماشي مراكه، وراه حنا ماشي كراغله، وما بين حد الله ما بيننا وبينكم. السلام عليكم.